انا بحكم تجربتي، واحد النهار جايب طوموبيل، كنلقى المراة يلاه غادا خارجه والدري كيبكي في يديها. قلت لها مالك؟ قالت لي راه ضربوا شي واحد. هي قلت لها ضربوا شي واحد، فين غادا انت؟ ونمشيو نشوفوا شكون اللي ضربوا. قال لي كبر مني. واخا كبر مني انت، شكون قال لك لعب معاه؟ لعبتي معاه بوحدك؟ وعلاش بغيتي تحضرنا دابا ملي ضربك؟ حضرتينا ملي كنتي كتلعب معاه؟ اللي كبر منك ويسلخ بوك ما تلعبش معاه، لعب مع قدك، فهمتي؟ وهذا الشيء يعلمك على انك تلعب واحد صغر منك ما تحقرش عليه. وقلت لها انت يا سيدي جالسي واخر مرة فوق هذا الدافع على دري بنت، نمشي للكوميساريه ندخل الحبس على قبل ما انت تحقرت دري. خليه خليه وبخير. مع واحد النهار قلت لها عرفتي دابا هذا كون هذيك المرة خرجتي معاه غيولي كل مرة 3 مرات غيدفعها واحد ما ضربني. وسيرتي تصاحبي مع الامهات وتصاحبي مع الاباء وتصاحبي مع الدراري باش ولدك يديروا ليه حي على الصلاة حي على الفلاح، يديروا ليه كرسي العرش باش يطلع في الاخر نعجة تحكموا مرا، حيت كنت كدافع عليه مرا غتحكموا مرا. كيجي العيد ديال كنت كنمشي مع اليامات الاولى، كتمشي ما كدورش على بوتيكه وحده، خاصها تمشي تدور العالم بحال ولدها كريستيانو. اييه قلت لها زيدي، واخا هاتي لبستي العيد الاول درتي العالم، العيد الثاني درتي العالم، العيد مالك اش عندك؟ اش كتصحابي الدري هذا زعما اش باغا تصنعيه؟ باغا تصاوبيه؟ حب كبير هذا بزاف، هذا راه غلط، هذا راه ولدك، ولدك ماشي طوموبيلتك، ماشي صاكك، ماشي تليفونك. راه من الواجب عليك تتي تخلي ليه شخصيته، تعرفي على ان هذا الشيء ماشي هو المهم. ما تعلميش ولدك يكتسب معرفة ان المظاهر وان خاصني نلبس شي حاجة باش نبان. راه كتعطيها ليه بطريقة غير مباشرة. راه ولدك تا هو تانسبيرا ولا كيقول لك لا خاصنا نلبسو حنا شي حاجة ما كايناش، حيت انت قلتيها قدامي، حيت انت قلتي قدامي لا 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 هاد القوامج غيكونوا لابسينهم الدراري. على مالهم هذوك؟ ماشي والداهم جداك؟ فهمتي الغلط فين كاين استاذ العظيمه؟ يعني ولدك علمية النظام، علمي انه يكون نقي، هذا هو الاساس، ماشي يلبس الماركة ولا يناسق الالوان. هذاك غلط كندفعوا الثمن ديالو نتوما والجيل ديال العيالات اللي جاي ان شاء الله. فهمتي؟ الدري باش يكون عارف اللي ليه واللي عليه كيبدا يهضر الهضرة ديال الناموسيه. عند حنا نمشيو عند كلشي ونجيبوا لها هي، كتولي ديك الساعة المهنة ديالها طباخه. كتشكي طباخه وغساله. ملي كي يكون باقي على الحديدة كيبدا يعطيك يخلي لك 400 و 50 درهم انت سيري. على اي انا بحكم تجربتي على ان الحياة الزوجية خاص كل واحد يقوم بالمهمه ديالو، بغينا ولا كرهنا. ما يمكنش انا ناخذ دورين وما يمكنش هي تاخذ دورين. سالينا. عندكم يصحاب لكم على ان الطيارة كيسوقوها جوج الناس، راه كيسوقها واحد. وعندكم يصحاب لكم على ان الرموك راه كيسوقوا جوج الناس، كيسوقوا واحد والاخر كيكون ناعس، كيقوموا باستراحه، فهمتي؟ واحد كيريح واحد، ما كيسوقوش بجوج. عندكم صحاب الكريسون راه مساعد خدام عند الشيفور، الشيفور ملي ما كيبغي كتفرق عليه شي رويده كيهود الكريسون يمشي يديرها. يعني الكريسون عنده دور تا هو، الدور ديال ال volant ديال الشيفور. الكريسون يمشي يقلب بنوات ويقلب الجوانط ويقلب المسائل ويجيب الماء ويطيب الطاجين، فهمتي؟ وينعس، وملي ينعس الشيفور يخرج هو يحرس الشاحنة. داكشي الجهل سيري عضي الكوال. انت مالك؟ راه خاصك تعطيه المبادرة باش يقتنع. راه ما يمكنش انت عاطياه انه يسير وتابعه والنقير ما كيحسش هو، ما غتخليش يرجع لك. ولدك باش يرجع لك باستشاره خاصك تخليه وتسهاي. صافي انا كلفتك كلفتك، ما يمكنش لي نبقى تابعك، انا كنتيق فيك. كديري لراجلك وشوفي واش غادي يولي يترد وياخذ الراي ديالك ولا لا. ماشي انت اش كديري؟ كتقول لي يلاه سير وكتبقاي وها انت دابا وها انت قلتي وها انت كديري داكشي ديال العونيات من الاخر. صافي هو اللي سير، الله يعاونك. نديها انا وانت العقص غيعيشها عيشه عام راسك بي désactiver ليا الشحونات اللي السلبية وشوفي واش غادي يولي يجي عندك ولا لا. والذي لا رب سواه، والذي لا رب سواه، انت غيعرف بدورك وغيقتنع على انك انت خاصو يتبع بالراي ديالك. على اي مقدمه بدينا بها هذه نسلموا عليكم بها ونقول لكم العائلة ديال الباشا، ما نبقاش نقول لكم جيش حيت وليتوا عائلتي. سنتي دي مزيان حلينات. المراة عمرو تطلب منها انها تتعامل مع انسان مسطي ولا انسان حاكم عليه الظروف ولا انسان كياخذ الراي من شخص اخر. كبر لي عقلك. اول خطوة تاخذها تجاه الراجل كان صاحب القرار، هلا وغلا، وما غتلقايش معاه مشاكل كثيره، وسيري بنيتك وتهلاي في الجمال والطريق ديالك. صاحب القرار كان تحت تاثير، قفرتيها، فهمت؟ حيت كل شيء عنده الحل الا اللي كتهضري معاه ويجي قالب الراي ديالو، يعني كاين تدخلات في العلاقة الزوجيه. صاحب القرار، احتوي الزوج، تعاملي مزيان، تيقار عائلة الزوج. انا كنقول لكم وكنأكد لكم، تيقار ما كنعنيش ان عائلته خايبة ولا عائلته ما خاصكش ديري معاهم المزيان. تيقار كيلو الدار ديال راكي غادا في واحد الطريق اللي النتيجة ديالها غيخليو لك دار بوك وجداك ويتعايري وتقولي اللي فيك واللي ما فيكش. مرت الولد اللي كاينه، اللي كتهلا في العدوزه، مرة مرة كتعيط ليها هي وامها في المناسبات. علاش؟ مرت ولدي. الشيء لما كانش عدوزتك كتقول لهم هذه مرت ولدي، عارفي انك تي اخر راقيه. هادشي باش كيدار. اختي، سمعتي ليا؟ سمعتي اش قلت لك؟ ما تميش هازه سطولتك وغادا عند عدوزتك. الحنة الا كانت كتعجبك كوليها، ديريها في قنتك، لوحيها من الشرجم، فهمتي؟ الا كنتي مهاوشه على المسمن والمغرب البغي في دارك، كنتي مهاوشه على الرفيسه سيري ديريها في دارك. ما تعلميش. تصنتي واحد المعلومة واعرة واعرة في البداية ديال العلاقة الزوجيه، ما تكثريش المجيان عند امك باش هو ما يملش داركم وما يعرفش بزاف الخير اللي من بعد ما غيبقاش يشوف ديال امهم. ثاني حاجه، عدوستك ما تبداش دير المقارنة بين اش ما بقيتي، وغتحسبك انك بغيتي دير الولد carrément. صافي، يلا الله يسهل عليك. انا عطيتك، شوفي، الا مشيتي في الاستاذة العظيمه، نقد انا نكون اكتسبته بحكم 10 سنين ديال الزواج. الا مشيتي بهذا الشيء كنظن على انك ما نكونوش مطيبه كوكو والصهد وهكا وكتحكي بحال هكا. ما بغيتش هاد المراة. تصنتي عظامك باش تعرفي الهضرة فين غاده وتدخل الدماغ ويتم التطبيق ديالها. 23 كمال باشا live en direct ديال ذاك الوقت ديالك انت، وقراي مع راسك، الله يسهل عليك. قالت لي باقا جالسة في المحكمه، وهذا التعليق اللي صيفط لك انت، هذا السؤال اللي صيفط لك نفسه صيفطته لمايا. ما فهمتش، انا قريته ما فهمتش اش غنقول ليها، نعلى جدود، نسب لها العروق. قلت لها راه في اخبارك راجلك عنده الحق. شوفي مايا اش تقول لك. خطة 264 نبدل قبل ما يقادر. انت قلتي نعتق دابا عرقتيني، كيف تبدلي الطوموبيل؟ قادي الفلوس ما شي قادم، شي قادم لي. قلتي خاصك جلسه استماع. انت كيفاش قادي الفلوس؟ ما فهمت. التعامل والاحساس مياو، كيفاش تبغيتي تاخذ ريم؟ كتمشي عند الشوافات ريم ورا شغل. انا مزاوقه، قولي لي شكون مولات الخالة. انا اختي والله واخا تلوحي سبع، هادشي شغل الشوافات. اللي جيتي عندي كتجري عندي انا، اعتق ما اعتق، هازه خراكتك وزيتي جلابيتك وجلستي، اعتق بغا نبدل الطوموبيل، ايوا بنت لك لابس كندوره تشابهت لك مع شي واحد. وباش نقول لك اللي كاين، ما فهمتش انا، ما كاينش المنطق في هذا السؤال ديالك. بس السيد باع ارض، باع ارض، الله يسهل عليه. اول وحده من الناس اللي تابعاه في حياته هي تيمارتو. باع ارض، الله يسهل عليه، يجلس يضحك شويه، استمتعوا. قول لي يا سيدي كمال، هانتي حط شي طويجين ولا شي نهار يكون طالع عليه الجوك وباغي، هانتي نعطل شوية ال rythme ونهضر. ها يرد البال، واش غنديروا بهاد الفلوس؟ واش غنديروا؟ فهمتي كذا. وانتم خايفين رجالتكم ملي فلوسهم، انت الاولى غادا باغا ت profiter. لا شوية عليك. الطوموبيل خاصك تكوني انسانه عندك الذهب والطوموبيل ما كديرهمش اي امراة. الذهب ما تبينش ان اللي غيديرها الراجل غتخدمها هي وصافي. خاص ليه هو يحس على ان هذاك الشيء اللي دار المستوى ديالو غيطلع مع عائلته اللي هما نسابوه مع جيرانو، فهمتي؟ حيت هو ديما كيبغي يبان على البراني. انت راه قرضك جابك حداه، نفسيتك ولا الكبرانيه ديالك انت ولا حكا غتصفقي ليه، ها زيديهم فك، ما كتعني ليه والو. هو خاص ويقتنع انت لا زاد بك القدام كطوموبيل بدلها ولا ذهب، على ان كل شيء غيصفق ليه وكل شيء كيتسنى الرجل العظيم ملي غيشد هذوك الفلوس واش غيبدل ولا ما غيبدلش ولا غيزيد ولا ما غيزيد، فهمتيني؟ ديما هادي حطوها في عقول رجالتكم، ما عمركم تحسوهم على ان التعامل ديال. تجاهك متعلق بنعسه او بعلاقة جنسية او طاجين فيه اللحم والبرا، فهمتي؟ حيت ما غيدير حتى حاجة على ودك، حيت حتى صاحبته. بغيت الراجل كيفاش كيفهم؟ شتي دابا انت خاص دابا نتوما العيالات فاش وحلتو، فاش وحلتو لا تريم وحلتو كيفاش الراجل يفكر تجاه هذه المعلومة. حنا اليوم كنوضحوا لكم راه قسما بالله راه 90% من الرجالة ما عندهمش الشهوة ولا ما عندهمش الكبرانيه انه يتعامل معك انت في شي حاجة غتفيدك انت وبس. صافي، لهذا اليوم قررنا مع هذا الشيء. يقد يكون شي راجل كيشوف فيا ما يحملنيش. علاش؟ حيت كنفيق ليه صاحبته ولا مرته المستقبلية، ولكن راه حداه اختو فرحانة وامو فرحانة. شي التناقض. احنا عندنا فرحتنا متعلقه بامك واختك، متى عاودا يلا وياه نصيره. شنو هي؟ انا حملت ثاني مرت عجوزتي ما بغاتش، قالت راجل صلي صلاة استخاره على قبل الحمل. انا حملت ثاني مرت عجوزتي، تاش من مرت ثاني مرة عجوزتي ما بغاتش. قلت عجوزتك راه ما باغاكش تاخدي ولدها، عاد باش غتبغيك تولدي. انت دابا اش قربك لعجوزتك انت؟ كتشير ما فهمت قربك دابا لعجوزتك انت، وعجوزتك ولدها ما كنت حيداتو لك، بقى تبغيك ملي تولدي. سيري اختي، واش دابا حنا كنقلبوا على رضا الله ورضا الوالدين ورضا الزوج ولا رضا العدوزه؟ العدوزه راه بواله، العدوزه اش غنديروا لها حنا؟ العدوزه راه فهمناها ما بغاش تفهم، اش غنديروا لها؟ نعطيوها اتساع وثقه. عدوزتك وما عمرك توقعي من عدوزتك شي حاجة زوينة، جات شي حاجة زوينة داك الشيء اللي بغينا، ما جاتش راه حنا دايرين اللقاح ضد العدوزه. صافي صافي عدوزتي صلي صلاة استخاره وخلي صلي استخاره على صلاة استخاره ما يخلص على التياب، يقول لها ملي كان هاز ليا رجلي مالو ما صلى صلاة استخاره، خلينا غنبقاو ساكتين مدودوين بزاف. خلي عدوزه تمشي في حالتها، خلي العدوزه وبعدي مني في هذه اللحظة. صلاة استخاره هاي هاي هاي، الا ما كان كيتقلب الاستخارة بشي حاجة هو السبب فيها ورازق الله بها. ومونغوليا هذا عندك راه ماشي راجل، لا هو لا امو. تاقلي البوالات هادو تجمعوا لي هنايا، نطرح سؤال بحال هذا. صافي القرار عندي، قرار عندي بحال هذا، شنو نهضر معاه انا؟ عدوزه عدوزه قول لها سيري خالتي كنت منك انا لبست شي كون دايرة من القرصون ونجلست عدوزتي حدايا نقول لها عدوزتي انت قلتي لي صلي صلاة الاستخارة، وعلى هاد الفخاد عارم على من ملي هو يبقى يصلي صلاة الاستخارة، وحنا عيالات بحال بحال ها على خالتي ملي كان كيقلب فيا كنتي حاضره انت، وما تقوليش لي صلي صلاة الاستخارة، قول لي نقص من النكاح، قول لي بحال ما هكا اخالتي، ونوض نخلي ديال امها غطرطق، الا ما نخليهاش تشرك بالله ويجي يقول لها يلقى معصبة قول لي ما عرفت مالك موكا ما عرفت مالها وما عرفت سولها اش غتقول لي، تقول لي راه قالت لي نقص من النكاح، كاع ما تقولي لي، ولا قالت لي قول لي راه قلت لها الصح. صلينا وعرفت عدوزتك شكون انت وعطاتك اتساع. راه الخايبة هي كتبغيو تبانوا بنات الناس مع بنات الحرام. بنت الحرام خاصك تباني مع بنت الحرام، بنت الناس ثقة. كمال الباشا اش كيقول؟ تعاملك مع ولد الحرام ولا مع بنت الحرام خاصو يكون انك ولد الحرام ولا بنت الحرام، مع ثقة، مع الناس المزيانين ثقة. صافي يلا طلع لي تعليق على المشرف، طاح لي ال tension. تيش ما باغي نديرو الصحابات وما عرفتش باغي نديرو، الله يهديك حتى انت ما بقاش داكشي دابا، عمرك قلبك بالله راه ما كايناش صاحبي كلب، راه كلب بغيتي يكون وفي لك خاصك تشريه ويكون مأصل. يعني كلب حيوان باش يكون وفي لك خاصك تشريه بمبلغ مهم ويكون مأصل، ما يكونش قاجحوم. شتي كيفاش دايرة؟ وانت باغا انسان كله عيوب انه يكون وفي لك. نقول لكم هادشي ملي غنجيبو لكم هادشي راه ماشي نقول القضية، راه ما عمرني لمت انا، ما عمرني لمت انسان خايب قسما بالله في مسيره الحياة ديالي، ما عمرني في حياتي لمت انسان خايب. انا كنلوم الانسان اللي كيمشي عند هذاك الخايب، حيت اللي خايب كلشي عارف وباين وسيماهم على وجوههم، وانت باغا تعاملي، باغا الصحبة، باغا ديري الرجولة، تلقاه ما كتصليش او ما كيصليش وباغي يكون ود الناس مع الناس، باغي يبين راسو راه انسان عظيم ود الخير، وانت ما كتصليش اصاحبي، تا صلي وزكي، تا اركان الاسلام بعدا عاد شوف علاقتك مع الناس. قال لك على ابتسامة في وجه اخيك، على ابتسامة، ما تشوفش ابتسامة، تا قالوا لك ابتسامة ترعتي حيتي حوايجك، لوستي شبعانه فيا معيور، وهذا هو الطبيعي في التليفون. هي ساكنة في الخارج، ايوا غتخسرني مع الخارج وعندي هنا بزاف. دابا جات باغا تدوي معايا عادي، وفين كاين المشكل؟ جابت معاها شي cadeau. دابا ها ياك جات لل terrain ديالك، جات لل terrain ديالك، كبرت بك كبري بها، ما كبرتش بك اتاي وكاس ديال الحلوى والخيره في بلادهم. فهمتي؟ تيمون كتقول هاد الهضرة ولقاك العدوستك دايرة لها الدجاج محمر بالدغميره والفريت والشليض والمناضه وال dessert والتمجيع ديال عدوستي كتعايرني، حيت نتوما كتخافوا ما تحجموا. انا نعرفكم المدلولات، راه كنعرفكم مزيان، راه ما كتعطيو الريحة اللي حزقكم. ملي تعامل معكم مزيان راه تلقاي عندك شي لوسه اخرى. اختك ما ديريش معاها، شتي اختك تلقى شاطه ماطه. كنعرفهم، راه كاينين شي عيالات اختها وامها ومات خوها. قالت لي كيفاش نتعامل مع الزوج العنيف؟ ويلاه بان العنف دابا، انت عندك العنف تي دار العنف درتو انا دابا. نوض عليا النحل، بغيتي تتعامل معايا؟ 90% ديال العيالات حتى كيدخل ضاربو حتى كيزرق لها اللحم، عاد كتقول لك عنفني. انت راه خاصك فهمتي، خاصك تجلسي وتصنتي بزاف د الحوايج اللي تعالجيه فيها هي، ماشي تعطيها العقص ديالك. انت خلي بنتك تمشي تشق حياتها. انت ما قديتيش تفكي المشاكل ديال راجلك وعائلته، غتفكوا لك بنتك. تيجيوك جميع الامراض. شنو هما؟ الخوف والحزن، نتجنبهم. مناش خايفة ديريها؟ واش اللي كيعيك la poubelle. وشوفي كمال الباشا واش هضرته غتخليك تمشي في حياتك بخير ولا لا. جوج د الحوايج يخليوك عايشه حياة وكتمناي على انك تموتي ولا تفنى الدنيا: الحزن والخوف. الحياة كاملة في جوج كلمات اللي قلت لك انا. عندك يصحاب لك على انك ترضي باش ترضيهم، والله الا رضيتيهم خادوا عليك موقف وعرفوا على انت، والتعامل ديالهم معاك كيخليك تقلبي على الرضا، ما غتحيدش لهم هذه الفكرة من راسك. زائد الخوف من شي حاجة قادمة ولا، وحريص جدا على انني تبقى علاقتي مع الخالق مزيانه، حيت فيها التيسير وفيها بزاف د الحوايج. فهمت؟ شنو مناش خايفة؟ لا حتى حاجة ما كاين، راه فيها في الدنيا راه ما كاين حتى حاجة كتخربقي. خويا كمال، شنو كتقول للبنات اللي فاتوا 30 عام ومازال ما قرروا وخدموا ورق الزواج قسمه ونصيب؟ الاستاذة ربي ربي غيختبرك، راه ابتلاء في مونغوليا. باش 40 ولا 30 بحال بحال، باش نقول لك بحال بحال. فهمتي يا استاذ عظيم؟ انا جاوبتك. الناس اللي قالوا سؤال مهم، خلقت عند بوها سكيري عنفها ولا ما دارهاش ولا ما وجههاش تقرا. والناس اللي فاقوا لقاو بواتهم كيسرحوا البهايم، مالهم هذوك تما؟ فهمتيني؟ لا ماشي في دنيا مثاليه، حنا هنايا في امتحان، ربي ابتلاك. راه علاش حنا ملي كتحزن كيجي شي انسان حكيم كيقول لك رضا باللي قسم لك الله. لو كان هذه الدنيا، حنا خاصنا نتعاملوا على السعاده. السعادة راه ما كايناش والطمانينة راه ما كايناش في هذه الدنيا. برضا الخالق غدرتي ارحت عقلك يا ابن ادم ان رضيت بما قسمته لك وبدنك. صافي، تحياتي. وارو على شي دقه مراكشيه.